سلام البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هاد la vidéo. جبت لكم البنات اليوم جليلبات منوعين. كاينه خدمة ديال اليد والخدمة ديال الماكينه، وكاينه خدمة ديال اليد و même temps خدمة ديال الماكينه، يعني 50 هكا و50 هكا ولا 70 هكا و50 و30 هكا. المهم انا غادي نوريكم شنو قديت لكم اليوم ان شاء الله باش نصورهم لكم. des prix البنات les raisonnables. كيف ما كتشوفوا، هاد الجليلبه هادي غزاله en noir، noir foncé. قد الاضاءة باش يبان لكم. هذا البنات راه noir foncé مخدوم بالمسلول وبالتركي، شي حاجة غزاله، موديل رائع. شوفوا يا بنات المسلول بالتنبات، هادشي خدمة ديال اليد والتركي. شوفوا لي le modèle كيفاش جا. شوفوا لي هنا الوسط مخدوم بالماكينه، خدمة البنات ديال الماكينه، ولكن شوفوا لي خدمة الماكينة كيفاش دايرة، رقيقه وملاقيه هنا الوسط نازله كاملة ملاقيه باليد. شوفوا لي واخا خدمة ديال الماكينة البنات نازله مسطرة مسطرة ونازلة رقيقه. خدمة الماكينة حتى هي فيها وفيها، وكنخدموا بالرقيق وملاقيه هنا من الوسط كاملة حتى القاع باليد. شوفوا ليا التدريس باليد، شوفوا ليا la finition مدرسه كاملة باليد من العنيق والقبيب والكميمات. ها كيفاش كتجي في اللبيسه. شوفوا ليا هادي راه البنات راها noir foncé، راه بحال هادي اللي لابسه، غير مني كنقرب هكا الاضاءة كتولي تبان بحال gris. هي راها noir البنات foncé في ال crêpe de soie. شوفوا ليا نوريكم الكميم، هانتوما شوفوا ليا الكميم كيفاش مخدوم، كتجي غزاله في اللبيسه، تدريس باليد غزاله. هادي البنات فيها 3 tailles هما اللي بقاو فيها. هذه كتلبس 28 29، يعني اللي كتلبس L. وفيها البنات بقاو فيها غير جوج، ماشي ثلاثة البنات، غير جوج نسيت. وهذه حتى هي بحالها نفس الخدمة البنات. شوفوا هي خدمة الماكينه، راه كاين اللي كيخدم البنات الماكينة ما كيخدمهاش بحال هكا مسطرة، بحال هكا مسطرة كتلقاي هذاك الشيء غادي مزيكزاكي هكا، كاين داك العوجيه وداك الشيء. شوفوا حنا خدمة الماكينة عندنا كي دايرة، ميته صب نورد، واخا ماكينة على ضمانتي البنات. شوفوا لي الخدمة كي دايرة، غادا مسطرة مسطرة، ومن هنا الوسط ملاقيه باليد. هذه البنات كتلبس la taille XL، فيها البنات جلابه L وجلابه XL هما اللي بقاو البنات في هذا le modèle. شوفوا ليا، وكنخدموا حتى sur commande البنات، كنخدموا حتى sur commande اللي بغات. شوفوا ليا غزاله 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 فنه، خدمة كلها طرز باليد، كله باليد، كله باليد، غير جلابه مجموعة بالماكينه وفينيه باليد، الوسط ملاقي باليد، والتضريس في الكميمات وفي العنيق هنا وفي القبيب باليد. فيها البنات جوج، فيها la taille L كتلبس 28 29 في الربع الصدر، وفيها ال XL اللي هي 30، كتجي غزاله. دوز لكم الموديل اخر، خليكم معايا. نبقاو البنات toujours في le noir. شوفوا لي هاد الجليبه هادي حتى هي في ال crêpe de soie البنات، premier choix. هادي مخدومة بالراندا كلها بالايد. شوفوا لي البنات راندا كتجي مفتوله من هنا كاملة، كتبقى نازله هكا بالفتله ومطروزه طرز الرباطي بالصم البنات. شوفوا ليا الخدمة ديالها كيفاش دايرة، شوفوا ليا الغرزه ديال الراندا كي دايرة غزاله، وكتجي بالتسواس والطرز الرباطي. شوفوا ليا البنات كيجي الكميم بحال هكذا، كتجي غزاله غزاله غزاله. الكاميرا راه ديما ما كتعطيش الحق ديال الحاجة حتى كتشوفوها وكتقيسوها بايديكم، ديما الواقع راه غير شكل على الكاميرا. انا بالنسبة ليا السلعة ديالها راه ما كتعطاش ليها حقها في الكاميرا، وهادشي بالشهادة ديال الناس اللي كيتقداو علينا. شوفوا ليا البنات، شوفوا ليا الطرز الرباطي كيعامر بعدا. شوفوا ليا مخدومة كامل هاد التشنيف هذا كله داير بالتضريس بالراندا باليد كلها. شوفوا ليا البنات كتجي غزاله بالتسواس هكا، وكيجي القبيب ديالها حتى هو كله بالتسواس والرباطي. شوفوا ليا كيفاش كيجي، كيتلبس بحال هكا البنات. ماشي نقاد لكم الجليبه باش تشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه. كتجي البنات غزاله. في اللبسه بحال هكا. القبيب تيجي طايح فصل كبير، كيجي داير، كيجي باين البنات هاد الطرز هذا، شوفوا ليا، وكله داير بالتضريس، التشنيف كله داير البنات بالتضريس، كتجي غزاله. جليبه مجموعة كلها بالرانده، شوفوا ليا كلها مجموعة بالرانده كاملة، خدمة على حقها وطريقها. بالنسبة للثمن ديال الجلالب الاولي الكحلين، نسيت ما قلتش الثمن، هذوك الثمن ديالهم 1000 درهم البنات، 1000 درهم. شوفوا ليا، شوفوا ليا هادو كيفاش دايرين، كيجيو غزالين في اللبسه. ونقرب لكم نوريكم الرانده، شوفوها كيفاش دايرة، شوفوا لي الرانده كيفاش دايرة. بالنسبة للبنات الثمن ديال هاد الجلابه 1100 درهم، 1100 درهم. كتلبس la taille 31، 31 في الربع ديال الستير. شوفوا لي الخديمه كي على حقها وطريقها، وداكشي متول، خلاوها فاسه وداكشي مسمق. شوفوا لي، شوفوا لي غزاله غزاله كتحمق في ال noir. بغيتي تزيدي لها قميص راه تزيدي لها البنات قميص وتلبسيها حتى بحال هكا بوحدها، راه كتجي حلوة في اللبسه، كتجي البنات حلوة في اللبسه. شوفوا لي الثمن ديالها 1100 درهم. هذه كاينه وحده en noir، القياس ديالها 31. شوفوا لي البنات نبقاو دائما في الاسود. شوفوا لي شوفوا شحال عندي ديال ال noir، حيت تبارك الله le noir كيبغيوه بزاف، كيبغيوه بزاف وكيسولوني عليه بزاف، وكيجي روايقي في اللبسه. شوفوا لي هاد الجليبه deux pièces البنات بالقميص ديالها، الجلابه في الكريب والقميص ديال la mousseline. جليبه كلها باليد 100%، خدمة المسلول والراندا. شوفوا لي البنات كيف ما قلت لكم البنات راه la couleur راها noir، ها نتوما لاحظوا ملي كنرجع اللور راه كتبان جلابه noir. Une fois كنقرب مع الضوء البنات ديال التليفون كتولي تبان بحال gris. شوفوا لي البنات المسلول، شوفوا لي كرقيق الخدمة ديالو من هاد ال face ومن هاد ال face، مفيني مزيان، خدمة متقونه، كيجي نازل هكا في ستير. شوفوا ليا كيجي نازل بحال هكا طويل نص الجلابه الفوقانيه، وكيجي في الكميمات بحال هكا. نوريكم الكميمات، شوفوا ليا البنات، شوفوا ليا كيفاش كيجي بضريس ديال بريوه والقميص بالسنينات، وكيجي القفيطين فيه الرانده في العنيق بحال هكا، ومخدوم غير نص الطوق بهاد العقيدات هادو. شوفوا ليا كتجي البنات مخدومة بهاد الصديفات هادو، كيعطيو واحد الجمالية للقميص. شفتوا قميص ديال la mousseline كتجي مخدوم القفيطين كيف ما قلت لكم هكا، راندا في العنيق فوق منه الطريس، ومخدوم القميص غير راه كيتلبس غير تحت الجلالب، يعني تلبسي تحت من الجلابه ولا تحت من اي جلابه بغيتي، كيجي مخدوم. وكتجي نازله البنات الخدمة براندا gourmette ومجموعة بالراندا من الجناب. نوريكم الخديمه، شوفوا ليا الخديمه مجموعة بالراندا، والقدامه البنات gourmette، gourmette رقيقه. شوفوا ليا البنات كيفاش كتجي غزاله في اللبسه. المسلول كيجي نازل حتى لحد هنا، يعني الستر كله كيجي عامر البنات مسلول، والكميمات ديالها بطبيعة الحال. هذه البنات مخزانيه، الكتيفات ديالها طايحين، شوفوا ليا مخزانيه الكتيفات ديالها طايحين. نوريكم بعدا ضريس بريوه على جوج شعرات رقيوق. شوفوا ليا la finition، شوفوا ليا الخدمة كيفاش دايرة، العنيق كيفاش داير. هذه البنات مخزانيه كتلبس من 28، يعني من L حتى ل 2 XL الا كنتي كديري في les hanches 33. هذه البنات فيها في les hanches 33، يعني تلبسها 28 بلا ما تحتاج تحسب، لانه هي مخزانيه. العرض ديالها يعني le maximum اللي تقدر تلبسها هي اللي كدير 31 بلا ما تحسب، حيت 31 في ستر 33 في les hanches. وتلبسها مولا 32 الا كانت كدير 33 في les hanches. المهم اللي عجباتها وما فهماتش اشنو كنقول فراه تدخل عندي الواتساب على 06 44 90 94 13، تصيفط لي les mesures ديالها وانا نقول لها واش غتجيها ولا ما غتجيهاش. بالنسبة للثمن البنات، الثمن ديالها 1400 درهم، جليبه كلها بالايد. شوفوا ليا كي متيوله وكي مخدومة البنات، 1400 درهم البنات. شوفوا ليا la finition في الحنيق، والو ما كاينش العيب وما كاينش ال défaut البنات، كتجي غزاله كيف ما قلت لكم مخزنيه، كتلبس من 28 29 30 بلا ما تحسبوا 31 كذلك، ومثال فيها في les hanches 33 وتلبسها مولا 32 الا كانت كدير في les hanches 33. صافي ندوز لكم لحاجة واحدة اخرى، خليكم معايا وندوز لكم البنات لهاد التحفة الفنيه. هاد التحف هذا البنات جليلبه بمعنى الكلمه، جليلبه غزاله بكل المقاييس، لا الثوب لا الخدمة لا la qualité، كلشي غزال غزال غزال. اللي كتبغي النخوه واللي كتبغي شي حاجة بلديه وشي حاجة د الفريع وشي حاجة اللي ما نذكروش عليها. شوفوا لي البنات هاد الجلابه هادي واعرة، كلها خدمة ديال اليد، crêpe de soie في crêpe lamé اولا كريب ياقوت البنات، كتجي غزاله، la couleur ديالها مبهجه زوينه. ندوز لكم الخديمه وندوز لكم البنات الخديمه ديالها، يا سلام، نوريها لكم بحال هكا باش تمعنوا ليا فيها وتشوفوا كيفاش دايرة. كتجي جليبه كاملة مخدومة بالرانده عريضه، نوريكم العرض ديالها دائما. هادي البنات فيها 6 سنتيم ونص، يعني راها عريضه. شوفوا ليا كتجي بالعقده هادي بهاد العقيدات هادو ديال الراندا اولا كيقولوا ليهم فراكه، وكتجي بالرباطي باليد، والراندا نازله كلها بالتضريس بالصم. شوفوا ليا نازله البنات، الطول ديالها راه كدا 40 سنتيم الطول ديال الراندا. شوفوا ليا la finition من هنا كيفاش دايرة، كتجي غزاله غزاله غزاله. شوفوا ليا الراندا كيفاش طايحة في الثوب. شوفوا ليا البنات التضريس، التضريس يا سلام. شوفوا ليا الضريس، جوج شعرات البنات على جوج شعرات. شوفوا ليا مخدوم بالحرير وبالصم البنات، اللي ماشي كيكحال بطبيعة الحال. التحفة الفنية راه ما كنخدموش بداك الشيء اصلا، واخا تكون البنات la pièce رخيصة راه ما تنخدموش البنات بالصم. حنا دائما معروفين بالجودة وبالاتقان البنات، اللهم لك الحمد. شوفوا ليا البنات، شوفوا ليا الخدمة كيفاش دايرة هنا، مخدومة بحال الجلابه بحال القفطان، بحال الجلابه بحال القفطان، تقدري تلبسي حتى القفطان بوحدو. شوفوا ليا نقرب لكم باش تشوفوا الضرس كيفاش داير. هاد التويب ديال القفيطين، هاد الصقلي هذا راه منو فيه، راه ماشي مرشوش به، راه ما كيطير ما والو. انا عندي شخصيا في جليلباتي. شوفوا ليا غزاله غزاله غزاله. دوز لكم القفيطين البنات، شوفوا ليا القفيطين كيفاش داير، حتى هو نازل بالراندا بحال الجلابه، وعرض البنات من الجلابه زايد على الجلابه بنص سنتيم، هذا 7 سنتيم البنات. شوفوا ليا كيفاش كيجي هاد الموديل، راه كيتخدم لنا غالي. شوفوا ليا البنات العمق ديالو دايز النص ديال الراندا، نص البنات ديال الراندا هو باش دورنا العنيق. شوفوا ليا الرباطي، وبهاد هادو البنات شحال صعابين في الخدمة هاد العقيدات هادو دراندا. الله يسمح لنا من المعلمات البنات، واخا كنخلصوهم ولكن الله يسمح لينا راه كيعطيو مساكن من صحتهم. شوفوا لي البنات، شوفوا كتجيب هاد العقيدة اللي كتحل حتى تلبسي القفيطين ديالك وتسديها باش يجي القفيطين واقف على العنيق ديالك facilement كتسد البنات. شوفوا ليا هادي فيها وحيده، هاد التحفة هادي فيها وحيده. شوفوا ليا الضريس كي داير، نقرب لكم باش تشوفوا ليا الجمال. يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا ليا الخدمة كيفاش دايرة، شوفوا ليا الخدمة كيفاش دايرة ومخدومه بحال الجلابه، نازله بحال هكا كاملة هكا، ماشي غير ملاقيه، مخدومة حتى هي راه مطابطه بحالها بحال الجلابه، بحالها بحال الجلابه. يعني تقدري تلبسيه بوحدو في شي حضور هكا، ولا تحيدي جلابه وتبقاي بالقفيطين، راه غزال غزال غزال. وفيها البنات الثمن مناسب لانه بقات غير وحيده، هادي بقات غير وحيده اللي مخدومة هكا بالقميص ديالها. كاين خادمين هاد الموديل بجلابه بوحدها، كنظن تباعت. نقلب ونقول لكم البنات. شوفوا لي، المهم راه شي حاجة top top top. هادي البنات الثمن ديالها كتبقى لكم اليوم ب 1800 درهم. ثمن البنات جد مناسب. هادي البنات جلابه راه ديال 2000 والزياده. شوفوا لي البنات، شوفوا لي، كنقول لكم راندا راها رقيقه، هانتوما حكموا بعويناتكم. شوفوا لي الدقة ديال البرك رقيقه. شوفوا لي البنات، شوفوا لي الملاقيه، خدمة رقيقه ما شاء الله. كيف جلابه، كيف مخدومة جلابه، كيف مخدوم القفطان، ودايره نص ديال الراندا. يعني هذا راه هو تبارك الله راه جهة ديال الراندا في العنيق. شوفوا لي غزاله غزاله غزاله. كتلبس 29 في الربع ديال ستر، كتلبس 29 في الربع ديال ستر البنات. هنا بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش يعبروا الربع ديال ستر، انا نوريكم كيفاش تعبروا. كتاخذوا السنتيم وكتاخذوا الجلابه ديالكم، كتحطوها بحال هكا تكون مسرحه، وكتشدوا من هنا، كتحطوا السنتيم من هاد التلاقيه هادي من هنا بحال هكا حتى النص فين دايزين العقيدات، ها هي كتعطي 29. صافي. شوفوا لي البنات التدريس كي داير، شوفوا غزاله. 1800 درهم باقا تبقى لكم. شوفوا ليا هادو بحالهم، غير هادي البنات في المليفه، والقميص مخدوم غير هكا، غير جاي غير هذا بالتدريس فقط وبالصيفه ديالو، يعني حتى هو يتلبس بوحدو البنات. هادي في المليفه ديال الحرير. شوفوا لي البنات la tombée ديال المليفه كيفاش دايرة. شوفوا لي مخدومة هادي بالحرير، ماشي بحال الاخرى سقلي، الاخرى حضارية. شوفوا لي البنات الخديمه ديالها جاية حتى هي بالتدريس وبنفس الضريس. هانتوما شوفوا لي هاد اللوي اللي دخلنا راه في القميص البنات، انا نوريه لكم. هانتوما في القميص، قميص ديال النمر، قميص ديال الحرير léopard، toujours البنات l'importation. هادو البنات راه دائما كنكونوا ديال l'importation البنات، ديال l'import. شوفوا ليا الكميم كيجي بحال هكا، جليليبه مخدومة من الكميمات، والقفيطين كيجي خفيف غير بالتدريس غير بالسنينات. شفتوا ليكم الملاقيه ديال الراندا، جوج شعرات. شوفوا ليا هادي كتلبس البنات ال XL، كتلبس 29 30 في الربع ديال ستر، 29 30 في الربع ديال ستر. كيجي القبيب هكا كبير. وفي المليفه البنات ديال الحريره تبارك الله راها طايحة وغزاله، كتكون فيها واحد la brillance، ملي كضرب الاضاءة كتولي فيها واحد la brillance. بالنسبة للثمن ديال هذه البنات، الثمن ديالها 1300 درهم غير اليوم البنات، 1300 درهم، 1300 درهم، كتلبس 29 30، ثمن جد مناسب. تباعوا البنات بكثر من هاد الثمن. بقات هاد الوحيدة اللي عندها قميصها هكا خفيف 1300، الاخرى البنات 1800. صافي تفاهمنا. وكاينه وحيده اخرى ديال القياس ديالها، هذه ما عندهاش البنات القميص ديالها، هذه ما عندهاش القميص ديالها. شفتوا كتجي غزاله. شوفوا ليا الخديمه بحال الجليبه الاخرى ما وريتهاش لكم من العنيق، نوريها لكم هنا. كتجي بحال هكا مفينيه بحال هكا. شوفوا ليا الخدمة كيفاش داير. هنا ما تنخرجوش العيب، كيجي حتى هو طارس، حتى هو عقيدات. شوفوا ليا الضريس la finition بحال هاد الجليبه الاخرى. شفتوا هذه البنات كتلبس 31 32، هذه بوحدها الثمن ديالها باش غادي تبقى لكم البنات اليوم. غنديروا ليها البنات 1050 درهم، 1050 درهم البنات. شوفوا لي 1050 درهم. والله البنات الا مخدومة هذا الموديل البنات، مخدوم غالي، وكنحاول نطيح le maximum. 1050 البنات. شوفوا لي غير الخدمة كيفاش دايرة، راه الرنده راه فيها وفيها البنات، رنده راه عطا الله، ولكن راه اليد نقية، راه اللي قليله وكطلب الثمن ومن حقها البنات. شوفوا لي فوق من الضرس كاين تدريس، فوق من الضرس كاين تدريس بحال الجلبات الاخرين، فوق من الضرس كاين تدريس مخدوم الضرس، عاد عاوتاني راجعين خادمين فوق منو البنات السنينات. شفتوا هذه كتلبس 31 32، الثمن ديالها 1050 درهم. بحال هذه راه نفس الخدمة وبحال جليبه الاخرى. شفتوا نكتفيو بهذا القدر البنات. كاينه تبارك الله سلعه، كاين ما يتشاف، غندير لكم des bons prix. وبالنسبة للبنات الجديد راه كاين الجديد، راني خادمه لكم الجديد ديال رمضان، راني كنستوكي في السلعة، راه كنوجد لكم. الناس اللي كيقول لي الجديد وفاء بغينا الجديد، وفاء بغينا الجديد. الجديد راه كاين، ماشي ما كاينش، ويني ما باغاش نخرجوا لكم دابا. هادشي اللي كاين، كاين جديد في الراندا، في المسواس، في كلشي، فاش ما بغيتو كاين. الجديد الوحيد اللي غنخرج لكم هو ديال الكاشمير البنات في هاد الوقيته. ان شاء الله هاد الاسبوع اللي غندخلو فيه غادي نصوروا لكم باذن الله. تبقاو على خير وكنبوسكم وحده وحده، واللي بغات شي حاجة مرحبا، راه كنخدموا حتى sur commande.